رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات. الحج أشهر معلومات. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. फिर से पढ़ें, देखें ज़बर को लंबा नहीं खींचे. فلا رفث ولا فسوق فسوق ولا فسوق ولا جدال في الحج. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. واتقون يا أولي الألباب. واتقون يا أولي الألباب. फिर से फिर से ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. أن تبتغوا فضلا من ربكم. فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله. फिर से पढ़ें पूरी तवज्जो से. فإذا أفضتم من عرفات
عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين وإن كنتم من قبله لمن الضالين फिर से لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا يقول لام की पेश को लंबा नहीं खींचना फिर से فمن الناس فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق وما له في الآخرة من خلاق في الآخرة
وما له في الآخرة من خلاق फिर से पढ़ें, ज़ेर को लंबा नहीं खींचें। ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة फिर से حسنة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب والله سريع الحساب سريع नहीं سريع الحساب حساب واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون أنكم إليه تحشرون واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون
सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।